معناتها نعرف شنو تجيني بعد جمعتي، حتى الكيب نتاعي تاع الديفلوبر يخدموا بجمعتين، نعملوا سبرينت تاع جمعتين ويخرجوا لي ان ريليس جديد. المشكل اللي بعد السبرينت هذاك مش من الضروره باش يكون معناها الفيتشر اللي باش تخرجها تكون مغيره عليها. كان لك هذاك باش تحسب، باش تعمل عليها الماركتينغ نتاعها، وبعد جي في اخر جمعتين هكا باش تشوف اسكو نجحت ولا لا. باش تعرف باش تلم لي فيدباك نتاع العباد، تقول راهي نجحت ولا ما نجحتش، علاه ما نجحتش، تمشي للكيب تاع الديفلوبر نتاعك تقول راهي هذه خايبه هكا وهكا، كان نجحت قول لهم كيف كيف وباش تتحسن فيها مش ما تقعد فرد حاجه برك. فوالا. شكون فيكم الى تخي بيان كومبري البرزنتاسيون تاع بشير وشكون فيكم ما فهمش ما فهمش وشكون فيكم لقى روحه يعمل فيها ديجا الحكايه هذيا دو فاسون دون اوتر. شكون فيكم فهم 100% اللي حكاه بشير؟ Voilà, est-ce que tu peux nous faire un récap? En fait, il y a quelques Béchir, quand dit les sièges mobiles, les sociétés pratiquement en solde. Et j'ai fait ma expérience avec deux sociétés, il y a quelques Béchir et un PLD. Mais on a passé toute l'âge dit, le gros hacking, c'est thème l'âge dit. Rapidement, et là, en tant qu'armate infographie, intégratrice web, on parle qu'Amat Master fait tout ce qui est médiation digital marketing. On a un choix avec le développement. Donc, le processus de colo qui fait ici. Donc, et là, en tant qu'infographie, on a une maquette, on a une intégration déjà, on a les développeurs et développeurs, on a un peu de tout ce qui est test. Je me suis dit, le département marketing, je suis lancé campagne ou la campagne, je me suis dit, donc pourquoi on lance campagne, pourquoi on change un bouton qui marque le voilà, allez, je vais donner un formulaire pour rien, voilà, je vais donner un design pour rien, donc, dis-moi comment allez نحكي على ماركتينغ بريسيزامون ماركتينغ ديجيتال ما نقولوش احنا عملنا سوسيتي ديجيتال باغ اكزومبل باش نحط نعمل ان كونت على انستغرام وفيسبوك وي سي با معناها اوسي فاسيل كو سا دونك احنا يلزمنا كي اخترنا فيسبوك عنا علاش كي اخترنا يوتيوب عنا علاش كي اخترنا انستغرام عنا علاش دونك مش كيما سوسيتي تاع ديفلوبمون ويب مش كيما انا في امبريس في فرمانتا شكون عنده شكون اخر عنده ان شكون يحس روحه جروث هاكر مي ما حطش في السي في نتاعو اللي هو جروث هاكر توا هنا فوالا معناتها بونس اللي بارتي مليون تحط جروث هاكر في البروفيل نتاعك لازمني تطلب زياده ولا فوالا دونك لا ريشيرش زان بوست تاع جروث هاكر اكزاكتومون شكون اخر عنده ان كاستيون والا وي بس حكيت بعد بس كيفاش بدات الطياره وقت قبل تكنيك موقع انا مش حاضر عندي عاب انا مش انا هيك بحكي عليك شوية تمام عامل تاني كلها زونيز عامل تاني كان طيارة فيها زونيز من لما كانوا معناتها من بعد ديفلوبمنت كونش حتى حد كانوا دوز كبير مش سهل عام ثاني جينا السي او جديد في المغرب بني ايكيب فما ايكيب ولا تخدم فيه فما تحقق خدمه يعني هم كي جينيري كل السوكسي كل السوكسي فرنسا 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 السوكسي شنو سي كوا سيتي ليمون شنو ليمون انت
La question de monsieur, c'est quoi l'élément en tant que growth hacking qui a boosté Tayara? Non, c'est pas vrai. Je confirme. Trafic. Trafic 2 millions d'utilisateurs uniques par mois. Par mois. Unique. وحكيت الباز بني عمر اصلا في الفريسيون تاع الطياره ما عنديش الحق باش